وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لينفق ذو سعة من سعته. بسم الله الرحمن الرحيم. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله
حسبک، لا یکلف اللہ نفسا الا، قرآن مقدس میں اور کہاں ہے؟ سورة آل عمران تلك الرسل. وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ، قرآن میں کہاں کہاں ہے؟ سورة محمد حامیم. بس اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، قرآن میں کہاں کہاں ہے؟ تشریف لائیے. صدق اللہ العظیم. حافظ نمبر